بفيديو اليوم رح نساوي 24 عمل خير بالشام، ولازم نخلصه باقل من 24 ساعة، واذا قدرنا نخلص التحدي رح يكون في جائزة كثير حلوة محضرين لي اياها الشباب باخر الفيديو. مش كأنك كبرانة هي. اول خطوة بدينا فيها اللي هي التبرع بالدم. الله بيحبني وانحظيت بدكتوره كثير مهضومة. بعد ما تبرعنا بالدم كان ضروري اني اروح اكل كرمال ما دوخ وجيب العيد بالمقطع. بدي اخذ سندويشتين بطاطا الي وللشاب، وبدي ادفع حق سندويشه ثالثة للشخص اللي حيجي بعدي، عرفتي كيف؟ وتذكرت قديش هذا الزلمة عم يتعب، فحبيت خليه يبتسم، ومثل ما قال النبي صلى الله عليه وسلم الكلمة الطيبة صدقه. لو سمحت بس حابب اتمنى لك يوم حلو، لانه سندويشتك اطيب سندويشه بالتاريخ. ان شاء الله. على راسي والله. ونحن طالعين متجهين على موقعنا الاستراتيجي كرمال ناكل، شفنا مجموعة رفقات راجعين من المدرسة وعم يجروا رفيقهم اللي مكسورة رجله، حسيت انه الكرسي شوي ثقيل عليهم والباقي بتعرفوا. نحن وعلى الطريق خبرتهم عن قناتي وانه عندي اكثر مشتركين كفو بتاريخ المجرات، ففكرت انه ليش ما بعمل معهم تحدي صغير وحلو. بس هن مساكين وما بيعرفوا اني بحياتي ما خسر تحدي. كثير سهلة، اللي حيفوز علي بالحجر ورقة مقص حيفوز، بس حجرة ورقة قص. فاز علي كأنك انا. حجرة ورقة قص. فرصة ثانية لك معلش حرام. حجرة ورقة قص. وين صار بيتكم؟ الموقف كان كثير غريب، بس انا اللي فوزتهم، عرفت كيف؟ انا بالعادة ما بخسر، انا اللي فوزتهم هيك عشان يحسوا بال positive energy. عمل الخير ممكن يكون مثلا بانك تبعت رسالة داعمة لصديق. هلا رح ابعت ل قلب 2 3 تم. رح تكون اطيب واسرع سندويشة بالتاريخ. والله فعلا طلعت اطيب واسرع سندويشة بالتاريخ. كيف الحركة؟ طبعا نحن وعم ناكل اكتشفنا هي المسكينة اللي هون، من حسب حظها نحن حاسبين حسابنا. طيب. مرحبا خالتي، يعطيك العافية. تفضلي شهيتك بهي. دخيل عيونك. على راسي والله يا خالتي، اتمنى لك يوم حلو. يا رب نجاحك. والله على راسي يا خالتي، شكرا لك. تعال. ليه لي شو؟ والله ما بدي، يسلموا. والله لا تاخذ، اقسم بذات الله خذ. شكرا لك، خلص خلص سلم ايديك. والله يسلم ايديك يا خالتي، خلص سلموا والله. سلموا خالتي، اتمنى لك يوم حلو. انك تزت اكل لحمام عمل خير صح؟ بدي اعمل حركة من زمان بتمنى اعملها، هلا اذا زتيتهم فوقي بيطيروا لفوقي، اذا زتيت الاكل فوقي. طبعا هون ممكن تسالوا حالكم انه معقول احمد يخاف من الحمامة؟ اكيد لا my friend، بس كرمال الاكشن بالفيديو والحركات، فاهمين علي كيف؟ على راسي. حلوة. كثير ناس اوضاعها صعبة وما معهم حق دواء، لهيك قررنا نعمل شيء صغير جدا جدا. بدي اطلب منك طلب غريب شوي، بدنا نعمل عمل خير انا والشاب رفيقي، بدنا نعطيك هالمبلغ كثير قليل مو محرز، بس انه اذا اجى حدا وانت حسيته درويش بده يشتري دواء قل له واصل. اكتب شيء اسم عليه؟ لا لا تكتب ولا اسم ولا شيء. هون بما اني قريب على محل الحيوانات قررت اني انا لازم اشتري حمامه وطيرها. كمان هون عامل كمامي هيك مو لاني خايف وعوفتني حالي لامسكها، لا لا ابدا مو هيك. نحن وقاعدين شفت هذا المنظر قدامي يلي هو كم وسخة على الارض، خطر ببالي انه حتى اذا شلته من الارض يعتبر عمل خير. هي صحيح شغله سهلة وكل اللي بيقدر يعملها، بس هون النقطة انه ما حدا بيعملها، so still عمل خير. صدقة المي كمان تعتبر عمل خير. يعطيكم العافية عمي. عمي اشتهيتك بهي المي البارده. نعم. اشتهيتك بهي المي البارده. على راسي والله عمي، ان شاء الله صحة. يعطيك العافية عمي. الاخبار؟ تفضل عمي، اشتهيتك بهي المي البارده. الله يسلمك. على راسي والله، ان شاء الله صحة. على راسي والله عمي. وانا ماشي شفت هذا الولد اللي مضطر يترك مدرسته مشان يبيع علكه موقع اغراضه، فحبيت ساعده واجبر بخاطره. بدل وحده 2000، مو غالي كثير 2000؟ إذا بدك براعيت فيه. إذا معك شو؟ إذا بدك براعيت فيه. قديش بتراعيني يعني؟ احسب لك 2 ب3. 2 ب3؟ طب احزير شو؟ رح آخذ وحدة بس مو لإلي، رح توعدني وعد إنه اللي بده يجي بعدي حتعطيه إياها لإله، عرفت علي كيف؟ ببلاش. قول والله. boy. واحد من أعمال الخير مثلا إنك تسقي نبتة أو زريعة. طلع طلع. بتعرفوا شو؟ مرة قريت إنه العلماء بيشغلوا music للنبتة، لأنه مع ال music بتصير بتطلع أسرع وبتطلع بشكل يعني نضرة وأحلى، فأنا هلا رح أعمل كمان عمل وإنه غني للنبتة. بسم الله الرحمن الرحيم. خلاص. الله يلعن صوتك خلاص. اجاني اتصال من والدي عم يبارك لي فيه بال1000 مشترك، وحكى لي كلام ايجابي ودعمني ومدري شو، وفرحت كثير من مجرد مكالمة. خطرت لي فكرة، ليش ما بتصل برقم عشوائي وبتمنى له يوم حلو هيك من دون لا يكون لا بيعرفني ولا بعرفه. so بسم الله، ويلا نكتب رقم عشوائي. 0 9 أصفار 3 0 3 حمر 0. الو الو، مرحبا، يعطيك العافية. اهلا وسهلا. لو سمحت، هلا انا لا بعرفك ولا بتعرفني، بس عم اتصل فيك بس كرمال اتمنى لك يوم حلو واتمنى لك حياة جدا حلوة، ووين ما كنت بتمنى لك التوفيق ان شاء الله. الله يخليك روحي، يحفظك ويسلمك حبيبي. على راسي والله يا اكابر، توصيني بشي؟ سلامتك، مشكور حبيبي. على راسي والله، موفق بحياتك. سلام. سكرت بوشي ولا لا؟ لا لا، الامور لوز. انا واحد من الناس اذا اجاني وحدات بالغلط بعمل حفلة، صحيح بالاخير برجعهم لصاحبهم، بس يعني بضل فرحان مدري ليش. so قررت فرح حدا لا على التعيين وعبي له رصيد. 09 8 5 4 7 0 1 1 0 3 وحدات 5 أصفار 3 0 3 حمر 0. عمل الخير ممكن يكون بمساعدة إنسان كبير بالعمر بتقطيع الشارع مثلا. okay شباب، so نحن وعم نصور اكتشفنا بوجود هذا المخلوق اللطيف، ويا حرام اكتشفنا انه عميا عميا وسمع خفيف. اللي حنعمله انه نحن رح نعرضها للتبني، نحاول نلاقي لها عيله، يحطوها بدفا، يحطوها بحركات. so yes، عمل خير. إماطة الأذى لهذا العمل أنا محتاجكم أنتم لحتى نقدر نعمله. بدنا ندعم YouTuber موهوب ما بعرفه أبدا، مثل ما على طول بنعمل. ال YouTuber اللي بدنا ندعمه اليوم ما بتعرفوا قديش ضليت دور عليه، ما ضليت بحبش دور 6 سنين طالع نازل، ما عاد في يوتيوبرية بتقدم محتوى منيح. وينكم يا زلمة؟ أنس الخطيب، مو طبيعي هذا الشاب، خفة إيده رهيبة، يعني بالله عليكم شوفوا هاي الحركة، شوفوا. دايما خرافية كثير، مو بس هيك بيتعب على محتواه كثير ومبعد عن المحتوى التافه. روحوا اشتركوا بقناته واكتبوا له احلى حركة بالتاريخ من طرف ال Next Level. رح امن فيكم ها واعمل تم انه خلص ضن عمل الخير. خلصت الشغلات اللي ممكن نعملها، او بالاحرى خلصت المصاري. ما حنرجع العربايات، حنريح حدا يعني من ترجيعهم لجوا. في حركة من زمان بتمنى اعملها بس كان يضل معي ابي ما يخليني. انا هو عيب يا زلمة. شوف ال drift معلم. منيح هيك؟ شباب فرشنا، ما ضل اعمال خير تاني نعملها. هو بعرف انك تجي جليات عن اهلك وتساعدهم هو واجبك، مو عمل خير، بس مرقولنا اياها. عايشة ستي وبغني وبحب الحياة قلبي. كيفك؟ so بما انه قلت لكم ما ضل معنا مصاري، واحد من اعمال الخير هو انا حنوصله على الروضة. هلا هو بالعادة يا بيطلع بالباص يا امه بتوصله، فانا قررت انه انا اليوم رح اوصله، بس اكتشفنا انه برد كثير، كنت عم اقنعهم انه لا يضل نايم، كمان هذا عمل خير بس ما زبطت. عال. هنيك في 2000 مشترك ان شاء الله، احكي لهم يسلم على الاشتراك. يسلم على الاشتراك. هلا بنجي للحكي الجد. انا حاولت في هذا الفيديو قد ما فيني اني بعد عن الرياء، والشيء اللي عملته ممكن ما يكون كتير، بس العبرة بالصدقة هي النية، مو بالمبلغ الكبير وتفاخر. فمشان جماعة انت عم تعمل هيك كرمال المشاهدات، انا لا صورت ختياره عم تبكي وفرجيت الناس دمعتها وقديش هي مقهوره، ولا صورت زلمة كبير بالعمر عم يبكي بعد ما اعطيته شوية مصاري. اخوكم الصغير انا منكم وفيكم، حاولت قد ما بقدر اني بعد عن الرياء، وسامحوني اذا زليت بشي مشهد. وبالنسبة للجائزه اللي كان المفروض اخذها، فالشيء اللي بدي احكيه انه مو دائما لازم نتوقع مقابل لاي عمل خير بنعمله، واذا كان لا بد ولا غنى فجائزتي هي انتو. وانا بنص تصوير هذا الفيديو وصلتني كثير مكالمات من ناس اصدقاء لإلي عم يباركوا لي بال1000 مشترك ورسائل واللي هو يعني، فهون تاكدت انه هي هي جائزة رب العالمين لإلي اللي هي انتو. لهيك بحبكم كثير وبتمنى لكم يوم حلو مثل ما خليتوا يومي حلو، ولا تنسوا تدعموني اذا حبيتوا الفيديو وشفتوا اني بستاهل. كنت معكم انا احمد، ومرحبا فيكم بال Next Level.